السلام عليكم. المهم الاغلبية غادي يسول واش ال AI profitable ولا ماشي profitable. Oui، على حساب la stratégie ولا ال prompt اللي كتعطيه، يعني التعليمات اللي كتعطيه. المهم في هذا الفيديو غادي تشوفوا live trading، يعني ال système كامل كيفاش خدام من l'analyse حتى ال execute حتى ال tracking. يعني ان شاء الله غادي نبقاو نلوحو بحال هاد الفيديوهات باش انه نوعيو les traders بالضرورة ديال ال AI، باش انك انت تمشي بعيد في ال journey ديالك. المهم نخليكم مع الفيديو. الفيديو غادي يكون مسرع حيت les trades خداو لينا اكثر من 7 السوايع ولا 8 السوايع، وكاملهم جابوا لينا les TP، soit الاورو ولا ال gold. كنا نسمحو في كلشي ونقصدو ال moon، كنا نقصدو ال moon، كنا نسمحو في كلشي نقصدو ال moon. فهاد الحياة كاين اللي كيناس وكاين اللي كيفكر. زيد ستيل ورقة كيس باش نسدا، صوروني ما ضحكت وقولوا cheese. كي ضحكوا وجوهم كيجوني emojis fake. لا ماشي لي طافي دماغك اللي محلولين في صدافي. كنرابي كنقول باش كنحس، جا كترابي باش ترابي وصافي، كترابي وصافي. كنشوف عينيهم الشر وانا اللي نيجي زوين قلب صافي. كي غندير نحن فيهم ما كنحنش في راسي. حركتي تبصيل وكتزقق، ناس تحلم تفق نحقق. كيقولوا الحيس اللي كيوصل والحقيقة اللي كتسقط. يا ستورة تحت الشا كتنقط، مع راسي سموني معقد. فاك الحياة شحال كتحقد. لا ما باغيش نفيق، يا غنجيبها يا غادي نموت في الطريق. ما كنعرفش نايق بين الحياة والموت خط رقيق. يا كذبوا شحال من كذبة بغاوني نتيق. يا دقوا شحال من مرة حالف ما نفيق. محديش هاد style وانا باقي معاهم. خلينا نشوفو هادشي فين يدينا. ما حد نفس كطلع حنايا باقي معاهم. لمتنا صغار هاني حنا اللي بغينا. ناس صباح فيق الليل، هاد الحياة كما تليق ليك. درت بزاف من داكشي اللي قليل، كذب عليا باش نتيق فيك. ناس صباح فيق الليل، هاد الحياة كما تليق ليك. درت بزاف من داكشي اللي قليل، كذب عليا باش نتيق فيك. الراب جاب لي بزاف صحاب والدنيا زلات لي شي وحدين. الرجلة بحال شي 16 صحاب والمرة كنخسرو شي وحدين. حياتي قريب نتلاقى وسط الحسقة، دراري ولفو الزنقة بالسيف ما يدير الناس. كلشي باغي الزرقة، دازت شحال من حلقة بلاش حنا راه ملينا هاد الحياة. كنشوفهم قدامي كياكلو في بعضياتهم في الوقت. من بعد ما دازت اكثر من 7 السوايع trade قيصات لينا la zone وجابت لينا ال TP ديالنا، بخين عكسات. وال trade ديال اليورو راه سينك راه مازال غادية تمشي تجيب ال TP ديالها. ها هي جات لهاد la zone zero drawdown. Okay هي هادي. Donc يعني ما درتش effort كبير حاليا، شحال هادي درنا l'effort. المهم بالنسبة ديال ال gold، ال gold جابت ال TP direct، هي ديال ال gold short.